ستجري إسرائيل تمريناً عسكرياً آخر على نطاق غير مسبوق، والهدف من التمرين العسكري واضح جداً: أي تدمير المنشآت النووية الإيرانية. فلماذا تهدد إسرائيل بشكل غير معقول دولة أخرى؟ وليس فقط لاغتيال العالم النووي الإيراني المسؤول للأسلحة النووية، ولكن أيضاً لإجراء تدريب عسكري واسع النطاق. هل هو تأثير رادع أم دافع خفي؟ هذا الفيديو هو تحليل مفصل للجميع. قبل أن يبدأ الفيديو رسمياً، رجاء من أصدقاء جدد في الاشتراك. يمكنك مشاهدة فيديوهات سابقة ولا تفوت محتويات رائعة في المستقبل. أن إسرائيل أجرت أكبر مناورة عسكرية في التاريخ في مجالها الجوي وفي مياه هذا البحر الإقليمي. أما الغرض من هذا التمرين العسكري، فصرحت إسرائيل بأنها ستشن هجوماً على منشآت إيران النووية، وفي نفس الوقت يمنع الهجوم الإيراني المضاد. من المعروف أن العلاقات الدبلوماسية بين روسيا والصين وإيران تتحسن تدريجياً، ولكن في وقت الإعلان عن النبأ، وضعت روسيا وحلف الناتو أيضاً موقفاً للتحضير لمعركة كبيرة. ويمكننا أيضاً أن نرى أن الوضع في مضيق تايوان أكثر توتراً من أي وقت مضى، حتى أن الرئيس الأمريكي بايدن قال في طوكيو إنه إذا غزا البر الرئيسي الصيني تايوان، فإن الولايات المتحدة ستتدخل بالتأكيد عسكرياً، ويقول مثل هذه الكلمات القاسية: فالحرب الروسية الأوكرانية لا تزال تندلع، ويتركز اهتمام الصين على مضيق تايوان. ويمكن القول إن الولايات المتحدة استفزت بمفردها النموذج الأولي للحرب العالمية الثالثة في هذه المرحلة الزمنية لإجراء مناورات عسكرية واسعة النطاق. يتكهن العالم الخارجي بأن إسرائيل تعتقد أن إيران لديها بالفعل منشأة نووية، ويمكن استخدام هذه المنشأة النووية لصنع أسلحة نووية في المستقبل. وإسرائيل بالمنطق الاستبدادي للصوص الغربيين، إرسال عملاء سريين لاغتيال العلماء الإيرانيين، وتدمير المنشآت النووية الإيرانية، وخنق إيران لصنع أسلحة نووية. وهذه هي إرادة اليهود، ولا تسمح للدولة الإسلامية بامتلاك أسلحة نووية. لقد دمرت إسرائيل المنشآت النووية الليبية، ولكنها دمرت أيضاً المنشآت النووية العراقية، وكان ذلك قبل سنوات عديدة. لكننا نعلم أن إيران ليست ليبيا، وإيران ليست العراق، وإيران كقوة كبرى في الشرق الأوسط، ولديها سلاح قوي، وهناك جيشان، أحدهما هو قوة الدفاع الوطني الإيرانية، والآخر الحرس الثوري الإيراني. وكانت وسائل الإعلام الغربية متشككة في أن إيران تطور سراً أسلحة نووية. ومؤخراً استؤنفت المفاوضات حول اتفاق القضية النووية الإيرانية، ولكن حتى الآن لم تكن هناك نتائج. صرحت إيران بوضوح للولايات المتحدة أنه يجب عليها تقديم إجابة، لكن الولايات المتحدة لم ترد بعد. لذلك في هذه الحالة ستجري إسرائيل مناورات عسكرية على نطاق غير مسبوق، والهدف من المناورات العسكرية واضح جداً: أي تدمير المنشآت النووية الإيرانية. في هذا الوضع الدولي لا يمكن لإيران أن تسمح لإسرائيل بتدمير منشآتها النووية، وبالتالي ستستخدم إسرائيل كل الوسائل للتدمير، حتى لو كان ذلك لشن حرب عالمية ثالثة. نفترض أن إسرائيل لديها قدرة قوية بما يكفي لتدمير المنشآت النووية الإيرانية في ضربة واحدة. نعتقد أن إيران لن تقف مكتوفة الأيدي، ستحاول الكشف أو الاعتراض قدر الإمكان. إذا لم يكن من الممكن اعتراضها، ستحقق إسرائيل هدفها. فهل ستقاوم إيران؟ من المؤكد أن إيران ستقاوم، لذا فإن الطريقة التي ستقاتل بها إيران ليس من الواضح، ولكن ما يمكن تصديقه هو أن الجيش الإيراني، بما في ذلك قوة الدفاع الوطني الإيرانية والحرس الثوري، لا بد أنه قام بالعديد من التدريبات العسكرية على طاولة الرمال. أما بالنسبة لأي نوع من الهجمات المضادة، سواء هاجموا مباشرة القواعد العسكرية الإسرائيلية بالصواريخ أو الطائرات المقاتلة التابعة للقوات الجوية، أو حصاروا الخليج الفارسي، إذا كان بهذه الطريقة، ليس فقط انتقاماً من إسرائيل، ولكن أيضاً في الهجوم على الولايات المتحدة، لأن الشرق الأوسط هو أهم منطقة لتصدير النفط في العالم. الخليج الفارسي هو أيضاً المضيق الأكثر ازدحاماً لنقل النفط. إيران لديها القدرة على حصار هذا المضيق بهذه الطريقة لضرب الاقتصاد الغربي، ضرب الولايات المتحدة. يجب أن يكون لدى إيران خطة، لذلك الوضع المستقبلي جدير بالاهتمام، ويجدر أيضاً بالانتباه إلى موقف الولايات المتحدة، لأنه وفقاً للجانب الإسرائيلي فإن المناورات الإسرائيلية تجري بالاشتراك مع الولايات المتحدة، ولكن القيادة المركزية للولايات المتحدة خرجت على الفور لتوضح أن الولايات المتحدة لم تشارك في التدريبات العسكرية الإسرائيلية، ولكنها استخدمت فقط الناقلات الجوية الأمريكية لتزويد المقاتلات أو القاذفات الإسرائيلية بالوقود. فلماذا توضح الولايات المتحدة ذلك؟ لأنه إذا لم يتم توضيحها، فمن المرجح أن تنضم الولايات المتحدة إلى المناورات العسكرية المشتركة مع إسرائيل.
إذا كان من الممكن تجميع الولايات المتحدة. ثم بالنسبة لإسرائيل، هذه أيضاً وسيلة فعالة لزيادة نفوذها. إذا هاجمت إيران إسرائيل، فإن الولايات المتحدة ستساعد إسرائيل بالتأكيد، وهو أمر معروف للجميع. والسؤال هو إلى أي مدى تساعد؟ يجب أن يكون مثل ترامب لتنفيذ عمليات الطائرات بدون طيار، سواء كان سيستخدم القاذفات لقصف الأراضي الإيرانية، وهذا يعتمد على ما إذا كانت إيران ستقصف الأراضي الإسرائيلية بالصواريخ. والولايات المتحدة الآن في أوكرانيا كانت تتعارض مع روسيا. إذا كانت هناك حرب بين إسرائيل وإيران في المستقبل، فإن الولايات المتحدة ستتعاون بالتأكيد مع إسرائيل، مع المزيد من الأسباب للسماح لإسرائيل بدفع الكثير من المال لنقل دم الحرب. وفي الوقت نفسه، فإن الولايات المتحدة للوضع في مضيق تايوان هي كسب اليابان وكوريا الجنوبية والهند والسياسيون التايوانيون لمقاومة الصين في ساحة المعركة الأوكرانية التودد للناتو لإسقاط روسيا، ومناورات عسكرية مشتركة مع إسرائيل في الشرق الأوسط. هذا يعادل الولايات المتحدة لم تشارك مباشرة في الحرب، ولكنها حققت ما أرادت الولايات المتحدة بمفردها لإنشاء النموذج الأولي للحرب العالمية الثالثة. الولايات المتحدة لا تحتاج إلى المشاركة المباشرة في الحرب، فهي تبيع الأسلحة فقط من الخلف وتجمع رسوم الحماية للسيطرة على النفط، ولا يزال بإمكانها السيطرة على حالة الحرب في جميع أنحاء العالم. إذن، كيف ترى المؤامرة وراء التدريبات العسكرية الإسرائيلية؟ مرحبا بكم للمناقشة في منطقة التعليق. سنراكم في العدد القادم.